السلام عليكم. اليوم حبيت نحكي لكم على هذا المصري محمود حجازي اللي كيما نقولوا يعمل des vidéos على الجزائر ويقول انا نحب الجزائر، نحب الجزائر، كيما يقول هو الجزائر والجزائر. نهار كامل طيحنا بحب الجزائر. هذا ما عرفناه صح ولا يتمسخر. اليوم كي بيراطينا واحد ال compte تاع وحدة جزائرية تحكي معاه. Voilà، شوفوا واش لقينا خوتي. هادي اليوم برك، هادي اليوم، وهو متواجد للعلم في قسنطينة، اليوم 12 فيفري 2023. Voilà، شوفوا هذا ال numéro تاعو، بعثلها ال numéro، شوفوا واش يقولها. Voilà، شوفوا، voilà voilà خوتي، voilà هادو رسائل صوتية بعثتهم. Malheureusement فتاة جزائرية بهدلت بالشهداء، بهدلت بلاد المليون ونصف مليون شهيد، بلاد ماتوا عليها الرجال، تولي منبطحة كيما هادي تحكي مع محمود ابراهيم. انا وانت مازالك مطول باش نتلاقاو في الاوتيل اليوم. الله الله. انا مازالك مطول باش نتلاقاو، مازالك مطول باش نتلاقاو. انا بحبك يا محمود حجازي، والله بحبك، بموت فيك. حتى اللهجة لما ولات توصل في سوري. بنتلاقى الساعة 10 بالليل في الأوتيل، OK؟ Voilà، 10 نتلاقاو في l'hôtel. وش راك يا محمود حجازي؟ وش راك؟ هكا مليح؟ لا، مساء الخير، كيفك حبيبي؟ ان شاء الله تكون مليح. انا هون، وين راح اروح؟ أه؟ وش راك يا محمود حجازي؟ وش راك؟ هكا مليح؟ لاباس؟ حتى اللهجة سبحان الله، ما عندهمش حتى fierté بالهوية الجزائرية، ولا شغل عندهم واحد ال complexe d'infériorité خوتي، واحد العقدة النقص، شغل يحسوا روحهم دونيين هكذا، لازم يحكوا بالمصرية باش يحسوا روحهم بلي حاجة هكا fort. ما عندهمش fierté بالهوية تاعنا اللي مات على جالها مليون ونصف مليون شهيد. Voilà خوتي، شوفوا واش راهو يحكي معاه. قالها réservé لك chambre وحدك وانا réservé وحدي، وفي الليل نتلاقاو. Voilà، هذا هو المصري محمود حجازي البصري، المصري الشحات، المصري الشحتاوي اللي دخلتوه للجزائر ودخلتوه لديوركم. نهار كامل نتوما تعرضوا فيه، soi-disant ولا زعما شغل قال يروج للسياحة. Voilà، هذا هو. 90% ولا 95% الغشي اللي يتبع فيه جزائري. يقول لك يروج للسياحة، انا je pense que يروج للسياحة الجنسية. Voilà، هذا هو على واش يجي هو وصحابه الشحتاويين، محمود ابراهيم ثاني، وكامل سمعنا بالحكاية نتاع محمود ابراهيم وسارة. Voilà، شوفوا واش راهو يحكي مع هذه الجزائرية. Voilà، نتبعت في les photos، بعدا يجي يقول لك هو يروج للسياحة ويجيبوه في القنوات تاع الجزائر. وحنا عندنا ما شاء الله، عندنا ناس يديروا des vidéos qualité d'image هايلة كيما خبيب، ما شفنا حتى واحد سلط الضوء عليهم. وعبد كيما هذا يستقبلوه الوزراء ويرحبوا به ويفتحوا له كامل البيبان، parce que juste هو مصري ولا عنده اللهجة المصرية. احنا مخلوعين، ماشي ما نقولش احنا، بصح كاين فئة كبيرة من الشعب تاعنا مخلوع، عنده عقدة النقص هذيك. Voilà، شوفوا واش راه يحكي مع بنات بلادكم. Voilà les photos، تعالي شوفيني اليوم. السيدة في قسنطينة، قالها غدوة رايح القالمة، قلت له زيد اقعد نهار باش نشوفك، قالها ما نقدرش parce que راني مريزيرفي في اوتيل في قالمة. هكذا واش حاب يقول في هضرتو. Voilà، قلت له علاش ما جيتش لقسنطينة؟ هذه بعثت له message وطول ما ريبونداش عليها، واليوم 12 فيفري ريبوندا عليها. حنا بيراتينا ال compte تاعها وشفناها على la page officielle. شوفوا شحال عنده، 514,000 personnes اللي يتبعو فيه. نزيدو ندخلو la page تاعو باش ما تقولوش راهو يكذب. Voilà profil، باش ما تقولوش راهو بالك faux profil ومخدومة ولا هكذا. Voilà voilà، هادي la page officielle. شحال عنده المتتبع؟ 533,000 متتبع، وهو يسوي في سبعة من الناس. هذا الشحتاوي، voilà ها هو. ولد بلادو الشحات الاخر محمود. بحر. حمدي ودي شاشي. الحاجة اللي عفوا. صعب تتجمع في مكان واحد. ما ندمتش ان انا جيت جيجل. Voilà، هادي je pense que في جيجل، voilà، في جيجل ها. جه الدور النهارده. عايز اقول لكم يا جماعة ان المكان اللي انا قاعد فيه ده اهدى مكان. أهدى مكان في الجزائر، هذا مكان يا واحد الشحتاوي اللي في باب الزوار. شوف ها يحفف parce que ثم غالية غالية باش يحفف، سقاملو جي الجزائر ياكل شبع في الصطاد. خاف عليك بلادي والله ماني هادي. ندير لكم تاع l'Algérino. والله القلب يوجع يا خوتي، لا الله محمد رسول الله. واش راح نقول لكم؟ هذا انسان دخلتوه لدياركم، هذا خاين الدار، هذا هو خاين الدار، درتوه فيه الثقة وشفتو واش راهو يدير في بنات بلادكم. ها باش ما تقولوش راهو يكذب، نعاودو نرجعو les messages. ها message من الفوق هاكا، message، ها واش راهو يحكي، ها التسجيلات الصوتية، ال numéro تاعو، تحبو تعيطولو تحرشو به، هذا هو ال numéro تاعو في الجزائر، باش تعرفون بلي هادو المصريين مكبوتين، الهدف تاعهم واحد، لا سياحة لا عمر بوزوار. هادو يجو على جال البنات لقاو المنبطحات. علاش ما يروحوش الأردن؟ علاش ما يروحوش للبنان يروجو للبنان سياحة؟ علاش الجزائر برك؟ Parce que في لبنان والأردن ما يحلبوهمش، ما عندهمش complexe d'infériorité. لقاو الشعب الجزائري عاطفي وعنده عقدة نقص، profitaو l'occasion. ها المنبطحة تاعنا راهم يحكوا معاه. هذه هي خوتي ما لقيت ما نقول، والله قلبي راح يكلاطي. هذه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.